اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض يوم العرض عليك يا أرحم الراحمين. اللهم أمين. اللهم إنك كريم عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تصلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. ولو أول مرة تشوفوني دي قناتي، قناة أم سارة أحمد ولمة العيلة، بتمنى تشرفوا القناة المتواضعة وتدعموني بلايك وبشير وبتفعيل زر الاشتراك عشان يصلكم كل جديد بقدمه ان شاء الله. النهارده بقى معاكم هعمل كفتة الفريك اللحمة، ومعايا هنا اللحمة ومعايا كمان هنا فراخ. هجهز بقى معاكم فطار النهارده ان شاء الله. اول حاجة عملتها غسلت اللحمة، هبدأ دلوقتي اشوحها واولع عليها. ومعايا هنا كمان الفراخ اغسلها كويس عشان اتبلها. طبعا اللحمة الكفتة عفوا هوريها لكم وانا بحمرها وهقول لكم المقادير. نسمي بقى بسم الله الرحمن الرحيم. حطيت اول حاجة معاكم على النار اللحمة عشان تتشوح، ملح، فلفل اسمر، ورق لوري، حبهان، بصلاية، طماطماية وعصرة كمون بالشكل ده تشوح معايا. وبعد كده بنزل عليها بالمية الشكل ده. اتشوحت هنزل بقى عليها المية كده بقى يا حبايبي. عليها القطع سيبها بقى تاخد وتدي مع نفسها لحد ما تستوي. دي الكفتة يا حبايبي، كفتة لحمة. طبعا بنعملها ازاي؟ بجيب اللحمة بغسلها وبعد كده بفرمها في المفرمة وبحط عليها ملح وفلفل اسمر كمون كزبرة. بجيب حزمة او ربطة كزبرة على شبت بفرمها معاهم، وبصلة وثوم. وبعد كده ببدأ اصبحها واقليها في الزيت. تبقى احلى كفتة فريك. وطبعا وفريك ذرة بنضيف لها كبة كيلو اللحمة، الكبة بتاعت الخلاط الصغيرة يعني مالو الايد كده ذرة. هنا بقى حبايبي الفراخ بعد ما اتغسلت هقطعها بقى 4/4. وهنا معايا بقى التتبيلة بتاعتها، فلفل متقطع شرايح، بصل شرايح، طماطم شرايح، على فلفل اسمر، ملح، ورق لوري، حبهان. ادعكم مع بعض كويس. احط فيهم الفراخ. طبعا ادعك الفراخ في التتبيلة كويس عشان تشرب منها وبسيبها ترتاح نص ساعة او ساعة في التلاجة. ولو حابة ان انت تولعي عليها على طول عادي مش مشكلة. لو حابة تتبلي من بالليل في التلاجة تمام مفيش اي مشكلة. الشكل ده بعد ما اتدعكت مع بعضها كويس. هنا طبعا معايا الفراخ تقطعها 4/4 كده يا حبايبي. التتبيلة اهي سيبها بقى ترتاح فيها شوية. بعد كده ارفعها على النار. هنا بقى حبايبي هنقلل الكفتة بالبطاطس. هنا معلقة سمنة زي ما انتم شايفين هنزل فيها بمعلقة توم. ومعايا هنا البطاطس جهزتها. نزلت هنا بمعلقة الثوم تاخد لون. ومعايا طبعا اللحمة. هنا طبعا الفراخ بعد ما ارتاحت شوية في التتبيلة حطيتها على النار اغطي عليها. نرجع هنا للتومة. يا حبايبي خدت لون هنزل بقى بعصير الطماطم. بسم الله الرحمن الرحيم. احط بقى ملح وفلفل اسمر. تغلي معايا شوية بس الصلصة تبدأ تتقل خفيف كده. هنزل بالبطاطس مش هسبكها تتقل بس شوية. تعالوا كمان هنا نقلل البامية جنب الحاجة اللي على النار.
معلقة سمنة ومعلقة توم تاخد لون، وانزل على بعصير الطماطم. هنا نزلنا بالبطاطس في الصلصة، ومعايا هنا بقى بعد ما التوم احمرت فضيت عصير الطماطم نسيبها تتسبك. هنا كمان الفراخ. هنا يا حبايبي بقى بعد ما البطاطس شربت من الصلصة حطيت الكفتة تشرب من الصلصة هي كمان، وبعد كده بقى ازودهم مع بعض عشان يكملوا التسوية. هنا بقى صلصة البامية. هنا بقى يا حبايبي نزلت بالبامية زي ما انتم شايفين كده. الصلصة بقى الصلصة بتاعتها لحد ما تفكي معايا خالص. وهنا كمان الكفتة مع البطاطس شربت الصلصة زودها بقى. طبعا هنا الفراخ بعد ما نشفت استوت، انا زودتها معاكم اهي كنت بتغلي. استنى بقى تكمل تسوية. بقى يا حبايبي عملت كمان جنب الاكل كده حلة محشي. بقى يا حبايبي زودتها وحطيتها بقى على النار. يلا بقى نشوف الكفتة. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة الا بالله. كده استوت معايا اهي، طفيت عليها النار. هنا البامية بتستوي لسه، طبعا انا زودتها. دي طبعا الفراخ لسه هتحمر. ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله. كده كل الاكل بقى معايا جاهز. هنا البامية وهنا المحشي ما شاء الله بعد ما استوى، وهنا الفراخ اللهم بارك استوت كده اللون، وهنا كفتة لو انتوا شايفين يا حبايبي، وهنا الرز بشعرية. اتمنى الاكل كله يعجبكم. طبعا ده عشان عزومة جوزي عازم صحابه فلازم اشرفه. كمان هنا السلطة عملتها. هنا كمان اللحمة بعد ما اتحمرت. بتمنى كل اللي بقدمه يعجبكم. بتمنى دعمكم للقناة. متنسونيش بدعوة حلوة من قلبكم. اسيبكم على خير واشوفكم على خير ان شاء الله.